الثمن باش شريتها ما لقيتوش عند المنافسه، ما كاينش، يعني كبر منه في الحجم وفي المواصفات مقارنة مع ديك اللي كنت خديته قبل، اصغر منه في la taille، اصغر منه في الحجم، وزايد عليه حتى في الثمن، ماشي زايد غير بشويه، راه زايد تبارك الله. باش ما نطولوش بزاف خصنا نحلوه نشوفوا شنو كاين. واول حاجة كيقولوا لنا انك ما تحلوش بال cutter. هذه المسالة هذه وصوني عليها العديد ديال الاخوان، تقاسم معنا شي حاجة بشي ثمن مزيان، شي حاجة اللي يكون مقدور عليها. المهم اخوتي انا كومونديت هذا باش حتى داك الاخر اللي عندي الصغار اللي شفتو عندي هذاك غادي ندوزو للعائلة وغادي ناخذ انا هذا. الى نجح، الى شفت بالله راه مزيان، وما كانش مزيان راه غادي نرجعوا لهم في نفس الكرتونه باش نعاودوا نرجعوه لهم. اول حاجة عجبتني عند هذا المتجر هي كومونديت عنده نهار 29، وصلت اليوم اللي هو بالضبط نهار 4. الثمن باش شريته، المتجر منين شريته غادي نخليه لك في الاخير باش ما عليك غير تسكريني وتدخل وتمشي وتسيروا الله يجيب التيسير. وفي نفس الوقت راه كنخلي le lien ديالو، غادي نخلي لك le lien ديالو في التعليقات. اول حاجة غنديروا دابا هي نفيريفيو باش نشوفوا واش كلشي وصل بعدا بخير، وفي نفس الوقت نشوفوا واش اصلا de la bonne qualité ولا لا. اول علامة fan water، يعني les fans ديال الماء. ثاني حاجة راه مصنوعة في الشينوا وجاية من بولونيا، يعني صيفطوها ليا من ال wholesale ديالها من بولونيا، وهذا هو السبب علاش وصلت دغيا. اول حاجة كنشوفوا هنايا هو هذا ال sac. في نفس الوقت راه كيجي sac à dos، راكم فهمتوا معايا المعنى. كنت déjà سبق ليا ووعدتكم انني غادي نلقى لكم احسن plan ما بين هذا الشيء ديال البادل وما هادشي ديال الكانوي والكاياك. المسالة هواية كنتقاسم انا والعديد ديال الاخوان وحتى الاخوات، حتى هما اللي كانوا سولوني على هذا ال plan هذا. انا دبرت لكم بعدا كيف كنقولوا par principe le meilleur plan. ها ال sac à dos بعدا كنشوفوه. ثاني حاجة كتجي موراه هي هاد البومبا، واللي في نفس الوقت هاد ال tube هذا ماشي بلاستيك بحال الاخرى اللي عندي، d'accord، اللي عندي ديال ماركة ميسترال اللي كنت شريتها من عند ليدل ب 219 اورو précisément. ليدل كانت دارت لهم واحد التخفيض اللي عمرها ما قدرت توصلهم قل من 190 الاورو، يكون فيه comme par exemple 83 ديال العرض. هذا راه هو اكبر عرض، اكبر طول، 3 المتر و50 على 87 على 15. ديروا هذا الشيء بهذه الطريقة باش يبان لكم كلشي معزول. هذا ال rameur ماشي بلاستيك بحال الاخر، voilà كتحس به ثقيل هنايا يعني مقارنة مع الاخر. كنشوفوا ال réglage ديال الواقف وال réglage ديال اصلا ديال جالس ولا مقرد. عندنا هذا انا كنسميه bracelet، السمية اللي غنعقل عليها انا. هذا ال tuyau ديال la pompe، ال nageoire déjà. اخر اللي عندي عنده واحد الحاجة وهو انه كيتفيسا الاخر، خصك غير تكمل الاستعمال ديال البادل تحيدها، وكتحيدها كتاخذ لك شوية ديال dévissage. ما هذه راه باينة éclipse. نقارنوا من بعد باش نشوفوا la qualité ديالو. هذه la garantie وال remplissage ديالو كامل، d'accord. ها انت كيفاش كتشوف هنا 15 PSI. كنت سبق ليا وعطيت معلومات على كيفاش تنفخو، كيفاش دير هادشي، وريتها اصلا المحتوى اللي فات، غادي نعاودوه ان شاء الله، وغادي نبقاو حتى نعطي كاع المعلومات اللي عندي انا déjà والتجربة ديالي للناس اللي بغات تاخذها كهواية، اللي بغات adopter هاد الهواية هادي. fiche technique ديالو كامل وراه فيه حتى الفرنسية، فيه غير العربية، فيه ايطاليانو، فيه اسبانيوليه، فيه English. على بركة الله هذه هي اتقل partie كاينه فيه. حطوها بهذا الشكل هذا باش غادي نوزعوه بحال هكا. هذا الباد 3 متر 50 على 87 على 15 سنتيمتر كيهز 190 كيلو ديال الثقل. شحال ما صغار كيهز الثقل اقل، يعني على سبيل المثال هذاك اللي عندي ديال ليدل راه كيهز غير 150 كيلوغرام. اول حاجة نقولها هي qualité زوينة، كنشوفوا بالنسبة للبلاستيك و les microns ديالو راه من هذوك اللي غلاض. ثاني حاجة ال dibujo، يعني كنشوف بالنسبة للديكور ديالو حتى هو زوين، جاب هاد البوصلة هنا القدام، وجاب اصلا هاد ال partie هادي كيف كتشوف antidérapante. antidérapante يعني ما تخليكش تزلق، كتشد لك الرجل هنا مزيان. كنشوفوا la qualité ديال les matériaux اللي جاو معاه، يعني ديال هاد المقادف هذا، ديال هاد ال nageoire، وديال هاد ال bracelet كيف قلت. الغوستين هادي راه كيعطيوها باش الا تتقاب ولا طرات لي شي حاجة، هذا هو باش دير partie. وهذه راه هي باش كديفيسا الا بغيتي تحيد هذاك ال valve. هادشي كامل اللي كيدخل في هذا ال sac اللي في ظهري واللي يمكن لك تديه معاك فين ما بغيتي. في هذا الثمن ديالو خديته ب 159 اورو précisément. كتشوف خوك الشفافية والمصداقيه. واجي نوريك دابا شحال ديال الموديلات عنده. هو هذا اللي خديته، كاين عنده حتى وحدين اخرين اللي هما اغلى. كاين عنده الديكور اخر، هذا حتى هو الديكور اخر اللي بحالو. ها انت شوف، كاين ديال 3 متر 50 على 87 15، ها هو قدامك. هذا الليموني هذا ها هو في متر 35 على 84 على 15، يعني صغر من هذا، ونفس التقادي ديال داك الاخر اللي عندي ديال الميسترال مخود من عند الليدل. كاين هذا تا هو 53 ولكن غير 83 في العرض، هذا راه 87. يعني خاصك تشوف الديكور اللي غادي يعجبك، وديك الساعة باش غادي تشوف اصلا شنو الاحتياجات ديالك وفين غادي تستعملو. وراه بالنسبة لل caractéristiques باش ما نطولوش من المحتوى، راه غادي مازال نزيد نهضر لكم على كاع هاد الانواع هادو كاملين، كل واحد فيهم لاش كيصلح وشنو اصلا كيجي في هاد le kit هذا كامل اللي كيف كتشوفوا. ماشي انا الوحيد اللي خديته، ها هما شحال ديال الناس حتى هما راه خداوه. OK، كيجي حتى بالظهر ديالو. انا الظهر راه عندي في ذاك الاخر، donc du coup ما عندي علاش غناخذ kit اللي هو غادي ناخذ به واحد المسالة اللي ما غاديش تفيدني انايا. ها انتم كيفاش كتشوفوا كاع الانواع الاخرى، ها هي. على سبيل المثال بغيتي تشوفوا منفوخ، ها هو منفوخ، ها هو. خلينا دابا غير نضيفو الجيلي اللي هو obligatoire باش تبغي تنافيغي في les lacs ولا تبغي تنافيغي et cetera في les plans d'eau. وفي نفس الوقت راه كاين واحد المكان رائع حتى هو بغيت نتقاسمو معكم، اللي واحد ال lac exceptionnel، راه جا تقريبا على شي 54 دقيقة من هنايا. كتب لي le lac باش ديك الساعة في اقرب وقت ان شاء الله نمشيو ننفخوه من تماك، اللي نزيدو اصلا نقربوا هذه الهواية لخوتنا وخواتاتنا الاخرين. المهم اخوتي partagez كيف كنبارطاجيو، وما بقى لي غير نقول لكم كالعادة راه ما كاين غير سير، والله يجيب لينا كاملين تيسير.